الناس اللي بتروح تلحم المنافلة في الموتور او عصاية الغيار ده اكبر غلط يا شباب، بيدمر الموتور عامة. زي ما انتم شايفين حضراتكم، جالي مكنة الزبون كانت المنافلة بتاعته هرشة وراح لحمها زي ما انتم شايفين حضراتكم. واحنا دلوقتي عايزين نفك وش زيت علشان نعمل شغل في المحرك، وللأسف لازم نقص العمود علشان نفك الوش، وده مش حلو. يعني من الاخر يا صديقي، لو المنافلة هرشت منك او العصاية غير على طول وما تلحمش ولا